عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير. فيديو جديد، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مغاربة داخل المغرب وخارج المغرب، خوتنا العرب، الدول العربية والاسلاميه، مرحبا بكم جميعا. دونا فيديو ديالنا بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على المصطفى الحبيب وعلى اله وصحبه اجمعين. انا خوتي غبرت عليكم المشاهدين العزاز، ولكن لظروف ما. هنا كما كتشوفوا وريتكم داك الطبسيل ديال الروز. انا حتى شي حاجة، انا شاركت معكم لقطات وصافي. شاركت معكم هذاك الروز بالخضره والدجاج، كيجي رائع على داك الشكل. انا غنشارك معكم الطاجين، هذاك الروز ديال العشاء وهذا الطاجين ديال الغدا. انا غنشارك معكم طاجين ديال الدجاج بالله يا ربي، طاجين ديال اللحم وبسلاوي والبطاطا والبصل، كيجي واعر. اصلا انا من عشاق السلاوي، كيجي هذاك الطاجين ديالو كيجي زوين. انا كيعجبني السلاوي على خيزي الصراحة. المهم هنايا كما كتشوفوا صافي، كما كتشوفوا شحال داك اللحم مع العطريه وداكشي صافي. انا كنقطع البصله وغادي ندير عليه البصله، من بعد تشحر نزيد عليه سلاوي بطاطا. المهم هذا شنو الطاجين ديالي كيفاش غيجي، ونتمنى لكم مزيد من الدعم لهذه القناة هذه، وشكرا لكم بزاف. سمحوا لي اخوتي العزاز على الصوت ديالي، لاني ضرني الحنجرة ديالي الله القسم، ما تنقدرش نهضر بزاف. راه اليوم عاد شوية، ما راه كنت ما كنهضرش كاع، الصوت مشى صراحة. والله الا ما عرفتش شنو هادشي اللي عندي في الحنجرة ديالي، كضرني بزاف. اي والله يجيب الشفاء ليا ولجميع المسلمين يا ربي، الله يحفظكم من كل شر. راني توحشتكم بزاف العزاز الغاليين، ولا يخطيكم عليا. وشكرا بزاف على المتتبعين ديالي والمتتبعات ديالي اللي كنلقاهم داروا لي مشاهده كاملة وخلاو لي تعاليق زوينة بحالكم. كنقول لكم شكرا بزاف ولا يخطيكم، ومرحبا حتى المتتبعين الجداد، كنقول لهم مرحبا بكم ولا يخطيكم عليا يا احلى واغلى متابعين. دائما كنقول لكم راه بلا بكم القناة ما كتسمى والو. صافي هنا كما كتشوفوا من بعد ما كنشحر اللحيمات مزيان وهداك الشيء. المهم راكم عارفين déjà انا شاركت معكم طاجين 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 ولا الطواجن، déjà شاركت معكم الطاجين، شحال من طاجين. المهم شاركت معكم بعده طرق صافي. المهم انا كنشارك معكم النهار ديالي البسيط المتواضع، ونتمنىكم تدعموني وديروا لي مشاهده كاملة ومزيد من الدعم والدعم ثم الدعم يا اغلى واحلى متابعين اللي يخطيكم عليا. كما كتشوفوا هنا صافي بعد ما تشحر اللحم كنزيد عليه بصيله بحال هكا. بصله كما كتشوفوا راني قطعتها هكا طويلة، فهمتي، ماشي مشلضه، طويلة هكا باش يلاه كتجي داك، باش يلاه كتجي شاده راسها مع داك اللحم ما تذوبش كاملة، فهمتوا. البصله ضرورية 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 في الماكلة. صافي هنا كما كتشوفوا كيجي على هذا الشكل هكا. صافي انا راه ما درت فيه لا ما لا والو، راه بوحدو ديك البصله كتطلق الماء، فهمتوا. وصافي ها نتوما هنا راه كنطفى ليا الضو ديال التليفون. صافي هنا السلاوي تا هو راه ما شاركتش معكم هنا كيفاش قطعتو هكا طولي صافي، ودرتو هكا على بعد ما تشحرات ديك البصله هبطات شوية، زدت على هذاك السلاوي بحال هكا صافي. وغادي نزيد عليها بطاطا على هذا الشكل هكا، واحد البيضة من الفوق، درت عليها شوية البزار وشوية ديال الربيع، وكيجي الطاجين ديالي على هذا الشكل. وما شاركتوش معكم باللي طاب، انا راه ما عرفتش مالي ضايفه. صافي كان هكا هو هذاك هو الطاجين ديالي كما كتشوفوا. هاني سديتو خليته يطيب على جنب. ايوا اجي نديكم واحد الدويره، درت واحد الدويره في العشية. انا قبل عمرت واحد البريد ديال اتاي، هما الشاي ضروري اتاي في العشية ضروري، الا ما درتش القهوة تندير اتاي. المهم الاغلبية انا كندير اتاي، الاغلبية هذا البريد هذا ضروري تنعمرو. ايوا هذا هو اتاي المغربي. المهم شكون اللي ما عزيزش عليه اتاي؟ كلشي الناس عزيز عليهم اتاي، اتاي الصراحة زوين. صافي مرة انا القهوة الصراحة ما كنشربهاش بزاف، مرة، ولكن اتاي مدمنه على اتاي، ضروري خاصني نصايب اتاي. ها نتوما شوفوا الكويس. شوفوا الرزه، كاين اللي كيقول لها الكشكوشه، اللي كيقول لها الرزه، كل واحد شنو كيقول لها. نتوما ها نتوما هاد الكويس ديالكم يا المشاهدين العزاز الغاليين، ولا يخطيكم عليا، الله يعطيكم الخير، كل واحد خيره في دارو. انا كنشارك معكم مع خوتي وخواتاتي غير النهار ديالي البسيط، ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم، نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، ولا يخطيكم عليا يا المشاهدين العزاز. ايوا هادشي اللي كاين. صافي هنايا كما كتشوفوا واحد الدويره خفيفة خفيفة ظريفة. هذا راه الشارع نتاعنا. سمحوا لي على التصوير، والله الا كنت راني. المهم مع السلامة، نتلاقاو في فيديو جديد.